لا هيك كثير مش معاجبك، مش معاجبك انت شو بك؟ لا لا بدنا نشد همتنا شباب اليوم، اعملوا معروف شباب، لانه هلا بتعجوا علينا بعد الظهر، بدنا نشد همتنا. 1,800,000 لو سمحت. مشيتون للشباب برا؟ تفضل. ست دجاج لو سمحت، شاورما دجاج. بدك تبلش فيهم؟ ايه بدي وحده بلش فيها. أو وحده؟ ايه ماشي. حط توم الله يخليك. توم؟ ايه توم زيادة. وين التوم؟ وين التوم؟ مرقني شوي. زبط لي اياها هاي. ايوه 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 ايوه، حط له اياهم، حط له اياهم. ايه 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 حط بس. بدك كبيس مع استاذ؟ ايه ايه كبيس. كبيس؟ ايه حط لي كبيس مع. كبيس عادي؟ زيادة توم. بس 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 بس. لا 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 بدنا كترنا، بدنا نشيل، بدنا نشيل. شيل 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 بعد، شيل بعد، شيل بعد، شمه للذوق، حط له، حط شمه للذوق. ما بدنا يعرف سكوت، ما بدنا يعرف. شيل شيل، بدنا نطعميه توم بس، توم بدنا نطعميه توم بس. شيل بعد، شيله، شيل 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 شيل. كبير الكبيس، حط لي كبيس عميل معروف. يلا لف له اياه عميل معروف، لفها مثل ما هي. شو عم تعمل؟ ولا شيء. كيف ولا شيء؟ تفضل. شو كنت عم تاكل؟ ولا شيء. كيف ما شفتك حطيت كبيس بتمك؟ انا؟ ايه ما اكلت كبيس. يه تفضل. ما اكلت كبيس. انا شفتك حطيت كبيس بتمك، شو بتقلي؟ انا؟ ايه انت؟ ما اكلت كبيس. بلا اكلت كبيس، شفتها من السندويشه. يا خيي هياها، يا خيي هياها هياها. يه انا اول مرة بشوف مطعم هيك يا خيي. شو هياها؟ تفضل دوق. يا خيي شلت الكبيس من السندويشه واكلتها. انا؟ ايه انت؟ اول مرة بشوف مطعم هيك بيتعامل مع زباين. انا غلطت؟ ايه انت عم تغلط. وين صاحب المطعم؟ هي تعطيني اياها. ما بدي اعطيك اياها، صاحب المطعم وين؟ نعم. وين صاحب المطعم؟ ليه عم تغلط معي؟ انا ما غلطت. اعطيني صاحب المطعم، كيف عم تشيل الكبيسه من السندويشه؟ ما شلت كبيسه. بلا انا شفتك شلتها. هلا انت عم تفتري علي؟ لا ما عم بفتري عليك. شو لكن؟ انت مين حطك هون؟ نعم. مين حطك هون؟ انا المدير هون. انت المدير؟ اعطيني صاحب المحل لكن. بس ما غلط معك. اعطيني صاحب المحل. منه هون يا اخي. خليني اعصب عليك. هي انا المدير. خليني اعصب عليك بس. طب اعطيني السندويش غير. بدك لي المصاري. بدك غيرها؟ بدي مصرياتي، ما بدي غيرها. خد خيي هيك سندويشه ورد لي مصرياتي، يلا. رد لي المصريات، ما تطلع فيي هيك. انا غلطت معك؟ ما تطلع فيي هيك، مثل ما عمل لك. بتعرفني شيء؟ لا ما بعرفك. كيف بتاكل؟ كيف بتاكل؟ ما اكلت. بلا اكلتها. لك انت عم تتهمني انا ما اكلت. اكلتها ونص. ليك بس خليني لم العالم على صوتي. انتبه. عيط لي للمدير، يلا رجع لي مصرياتي، يلا بسرعة شوي. انا بامرك. رجع لي مصرياتي هلا. رح ارجع لك يوم بامرك. هيدا ولو منين جايبينه هيدا؟ بس منين جايبينه؟ بالاذن منك خيي، هاي اكراميه مني لك. ما بدي اكراميه. اكراميه مني لك، انتهى الموضوع، خلص انت بامرك، انت عم تقول انا اكلت. ليك هيدا الاسلوب ما تتعامل معي فيه. انا بعتذر. ما تتعامل. انا بعتذر، انا بعتذر. ليك ما بسمح لك. انا بعتذر. اعطيني المدير ورجع لي مصرياتي. مين المدير؟ استاذ عفوا، هو المدير هون، هو اللي انا بعتذر. هو المدير بشيل حتى الكبير. انا بعتذر. انا اول مرة انا بعتذر على مطعم وبشوف واحد هيك. انا بعتذر منك. هيك بتعاملوا زباينكم. انا بعتذر، انا بعتذر. طيب ماشي، رح اتقبلها منك هالمرة. لا هيك كثير. شو انت شو عم تلعب معي انت ولا شو؟ تعال لك لشوف شو عم تعمل انت؟ انت شو عم تعمل؟ شو بك عم تطلع؟ بتطلع، مش معاجبك؟ مش معاجبك، مش معاجبك، انت شو بك؟ لا لا بتحكي معي بس. لا لا قال لك لشوف، تعال هون، لك تعال قال لك لشوف، بقيت لك ولا؟ لا بتحكي معي هيك. ليك والله بقيت لك، لا بقيت لك هون. ليش عم تلعب معي هيك؟ انا ما غلطت معك. معصب هاد. ليه معصب؟ شوف واضحك معنا ضحك من القلب، وعتزعل منا لولا كنت تضل. شوف واضحك معنا ضحك من القلب، وعتزعل منا لولا كنت تضر. ولك ضلك متابعنا أكيد، واحضرنا واسمعنا، ضلك متابعنا واحضرنا واسمعنا. ولك اوعك تزعل منا، اوعك لولا كنت تضل. اوعك تزعل منا، اوعك لولا اكلت الضر. اوعك تزعل منا، ها؟